كاميرا. تتفرج هنا وبالبيين هي. تأكدنا من الحالة تاعهم، يعني هم في حالة جيدة وفي استمرار في تحسن. هذا أكدناهن الأطباء المشرفين عليه. احنا الحمد لله مسرورين كثير كي شفناهم في هذه الحالة تاع التحسن.